بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا أخي. وعليكم السلام ورحمة الله، كيف الحال؟ الحمد لله، كيف الحال؟ بخير حال الحمد لله. الحمد لله. ما اسمك يا أخي؟ أنا اسمي ياسر، وأنا من مصر، من شمالها تحديدا. آه، حسنا. أنت مصري. نعم. مصري أنا باللهجة مصري. ولكن مصري بالفصحى. مصري بالفصحى ومصري بالعامية. حسنا حسنا. وهل أنت طالب أو أنت تعمل؟ لا، أنا حاليا خريج، ولا أعمل. أنا فقط أنتظر الخدمة العسكرية. فكما تعلم الخدمة العسكرية في مصر هي إجبارية، يعني كل المصريين يؤدون الخدمة العسكرية بعد التخرج، وبعدها كل إلى حاله، يعني كل إلى شأنه، نذهب للعمل أو ما إلى ذلك من الأشياء. وكم سنة يعني هذه؟ يعني سنة واحدة، سنتين، 3 سنوات؟ الخدمة العسكرية في مصر إن كنت مجنددا، يعني إن كنت جنديا عادي أو كما نقولها عسكري، فتخدم سنة واحدة. أما إذا تم اختيارك كضابط يكون خدمتك 3 سنوات. سبحان الله، كثير. وماذا درست في الجامعة؟ أنا درست في الجامعة، درست اللغات الشرقية أي الفارسية والتركية. هذا القسم يعني يختلف من مكان إلى آخر في مصر، يعني بعض الجامعات فيها الأردو والهندي، وأيضا في هذا القسم توجد اللغة العبرية والسريانية. اللغة الأردية؟ الأردية هي لغة تركيا، باكستان. من باكستان، نعم نعم. حسنا يا أخي. وبالمعنى أنت تتكلم اللغة التركية واللغة الفارسية؟ نعم، يعني الحمد لله أتكلمها، يعني ليس كمستوى عال جدا، يعني كمتحدث أصلي أو شيء من هذا القبيل، ولكن يعني الحمد لله أستطيع. حسنا حسنا، الحمد لله. وهل وجدت يعني أي كلمة من أصول عربية في اللغة التركية أو اللغة الفارسية؟ يعني مثلا 45% من الكلمات في اللغة الفارسية هي كلمات عربية، يعني 45. تقريبا نصف اللغة هي كلمات عربية، ولكن بعض المعاني قد تختلف من الفارسية للعربية. أعطينا آه، مثال. يعني مثلا كلمة مصادفة بالعربية، يعني صادفت شيئا أو وجدت شيئا عن طريق الصدفة. أما في الفارسية فمصادفة معناها اتفاقي، ولكن اتفاقي بالعربية أنت تتفق على شيء، يعني شيء كنت بتحديده مسبقا وتوافقتما كلاكما. فهذا المعنى يختلف من العربية للفارسية، ولكن تحدث هذه الأشياء، يعني لا بأس بها، لا مشكلة. تكون مزعجة في البداية، يعني التعلم صعب، يعني أنت اعتدت على هذه الكلمة بالعربية كثيرا، ومن ثم تأتي لغة أخرى وتقول لك هذه الكلمة بمعنى آخر، فيكون هذا الموضوع مزعج قليلا، يعني صعبا قليلا عليك. بعد ذلك تعتاد يعني. أما بالنسبة للتركية، فالتركية تقريبا من 7% إلى 10% كلمات عربية، يعني هناك في التركية 7000، يعني ما يقرب من 7000، يعني 6000 وبضع مئات من الكلمات العربية. وأشهر كلمة عربية في التركية هي مرحبا، يعني يقولونها مرحبا. تجد الكثير، يعني عندما تتحدث وتسمع كلمة عربية في البداية وأنت مبتدئ تقول نعم نعم وجدتها، هناك شيء أستطيع فهمه. سبحان الله. آه، يعني كانت ممتعة جدا العثور على الكلمات العربية داخل اللغة التركية. واللغة التركية هي لغة يعني فيها الكثير من الكلمات الأجنبية، يعني 20% من اللغة من الكلمات الأجنبية. يعني مثلا العربية ما يقارب من 7000، الفرنسية ما يقارب من 6000، والفارسية 1500، وهناك الإيطالية ربما لا أتذكر، الإيطالية 700 أو 800 شيء من هذا القبيل، وأيضا الإنجليزية 500. يعني اللغة التركية فيها الكثير من الكلمات الدخيلة على اللغة، ولكن أعتقد أنهم ليس لديهم معادل لهذه الكلمات، يعني لا يوجد معادل لهذه الكلمات. بعض الكلمات لها معادل، يعني إن قلنا مثلا كلمة قانون، كلمة قانون هي عربية يقولونها قانون، عندهم كلمة يسع، فهذه الأشياء يعني لها معادل. أما بعض الكلمات ليس لها معادل، ليس لها نظير، يعني كلمة مثلا مرحبا في التركية ليس لها نظير، يعني يقولون مثلا كلمة جنايدن التي تعني صباح الخير، ولكن كلمة جن في حد ذاتها
هي فارسية، فبعض الأشياء ليس لها معادل في اللغة التركية، ولهذا يعتمدون على كثير من الكلمات الدخيلة، يعني نقولونها الكلمات المأخوذة من بعض اللغات الأخرى. وكان هذا سهلا علي، يعني كان جميلا جدا. فأنا كما تعلم أتحدث العربية، يعني أفهم كل الكلمات العربية. الحمد آه، لله. وعندنا في الثانوية درسنا الفرنسية. لم أكن أريد دراسة الفرنسية، ولكن لم يكن هناك معلمون للألمانية. لو كان هناك معلم للألمانية لاخترتها، فاخترت الفرنسية مجبرا، وكان هذا جيد جدا. يعني هناك الكثير من الكلمات الفرنسية في التركية استفدت. مثلا كلمة أسانسور في التركية هي من من فرنسا. المصعد المأخوذ من الفرنسية. يعني كانت هذه الأشياء شيقة، أن تستطيع معرفة أصول الكلمات وجذورها، من أين أتت هذه الكلمة. التركية والفارسية أيضا لديهم بعض التأثير على بعضهم البعض، يعني التركية أثرت على الفارسية قليلا، والفارسية أثرت على التركية قليلا. فأن تجد الفروق من أين أتت، هل هذه أصلها فارسية أم أصلها تركية. يعني مثلا كلمة كرسي، كرسي بالفارسية سندلي، أما كرسي بالتركية هي صنداليا. فأين أصل هذه الكلمة؟ كانت فارسية أم كانت تركية؟ حقيقة لا أتذكر، ولكن لا بأس. حسنا، كم لغات تتكلم؟ أنا أتحدث العربية بطبيعة الحال نعم. كوني مصري، وأتحدث الإنجليزية الحمد لله، بذلت فيها شوطا كبيرا، وبعدها التركية، وبعدها الفارسية كمستوى تحدث. نبدأ بالعربية، الإنجليزية، التركية، ومن ثم أخيرا الفارسية. إن شاء الله في المستقبل نتعلم ربما الإسبانية أو الألمانية، يكون جيد جدا. معناها أنت تحب اللغات. نعم، منذ صغري وأنا أحب اللغات، يعني كانت تجذب انتباهي، لا أعلم، يعني عندما أسمع شيئا لا أفهمه يكون شيء غريب، أريد أن أتعلم ماذا يعني ذلك. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، أنت شخص مثقف. وبالنسبة الحمد لله، نحاول أن نتحسن بإذن الله. أي الأعصى بين اللغة التركية واللغة الفارسية؟ يعني من ناحية الأفضل فذلك يكون شيء شخصي. إن كان هناك شخص تركي فيقول لك التركية أفضل اللغات، وإن كان فارسي يقول لك الفارسية أفضل اللغات. فهذا أمر شخصي يختلف من شخص لآخر، تلك التفضيلات بين اللغات. ولكن طبعا أنت وجدت صعوبات لتعليم اللغة التركية واللغة الفارسية، ولكن اللغة الفارسية يعني حروفها مثل حروف عربية تقريبا. نعم، الحروف مثل الحروف العربية، ولكن هناك الاختلافات، يعني اختلاف النطق. عندنا مثلا في العربية الثاء نقولها الثاء، والسين والصاد، ثاء سين صاد. أما في الفارسية يقولونها كلها ساء. يعني مثلا كلمة أثر يقولون أسر، يعني كلها ليس هناك صاد في الفارسية. يعني مثلا كلمة مصباح سينطقونها مصباح، وهناك مثلا حروف كالحاء ينطقونها هاء، والقاف بعض الأحيان ينطقونها غين. يعني مثلا كلمة واقعا يقولونها واقعة، وحرف العين ينطقونها همزة. الموضوع معقد قليلا يعني. ومثلا كلمة سلام يستخدمونها بمعنى مرحبا، فهمت. يقولون سلام. الألف عندنا ليس مفخم إلى هذه الدرجة نقولها عندنا في العربية فتلك الأمور صعبة، الاعتياد عليها صعب. مثلا أصعب كلمة كانت بالنسبة لي هي مضطرب. هم لا يستطيعون قول الضاد ضاء، وأيضا الضاء والذال والضاد كلها نفس الصوت. فهذه الأشياء تحدث بعض الصعوبة، ولكن على ما تعتاد يكون كل شيء جميل. الحمد لله. المعلمين في الجامعة كلهم من مصر؟ مثلا الأستاذ الذي يدرسك لغة الفارسي واللغة التركي هو مصري؟ من المفترض أن يكونوا من إيران ومن تركيا، لكن بسبب أن القسم هو قسم جديد، قسم اللغات الشرقية هنا في مدينة كفر الشيخ، قسم جديد، لذلك المعلمين مصريين. هذا شيء جيد وسيء في نفس الوقت. سيكون جيد جدا إن تعلمت من أهل اللغة، ولكن أيضا يمكن للمصريين أو أي شخص آخر أن يكون جيدا جدا في اللغة الفارسية. يعني الشرح ما شاء الله كان شرحهم جميل جدا، ولكن المنهج التعليمي في حد ذاته كان سيئا جدا، يعني لم أحبه على الإطلاق. ولكن لا بأس، ليس باليد حيلة. ممكن أن تدخل الموضوع أكثر؟ ما هي الإيجابيات والسلبيات أن تتعلم من غير ناطق؟
بعض السلبيات هي في اللهجة نفسها، يعني النطق يكون مختلف. يعني مثلا أنا مصري، إذا تحدثت الإنجليزية إليك سيكون لدي بعض العيوب في النطق. أعتقد أن هذا بالنسبة لي من أهم الأشياء. عندما تتحدث تبدو طبيعيا في أي لغة تتحدثها. ليس هناك مشكلة في أن تكون مبتدئا ولغتك ضعيفة وتقوم بعمل بعض الأخطاء، ولكن بالنسبة للأشخاص الذين تتحدث إليهم إن كان لديك الكثير من الأخطاء أو لهجتك سيئة، سيكون من الصعب على هذا الشخص أن يفهمك، وسيطلب منك في كثير من الأحيان أن تكرر ما قال. سوف تحدث الكثير من الصعوبات عند التحدث مع الآخرين. لذلك يجب على كل شخص أن يعمل على تحسين اللهجة الخاصة به ليصل إلى مستوى يمكن فيه أن يتم فهمه بكل الطرق. يكون البيان والفصاحة الخاص به في مستوى مرتفع لكي لا تحدث مشاكل في هذه الأشياء. يعني مثلا أنا أتعلم الإنجليزية أيضا، هذا ليس مشكلة فيهم، بل المشكلة في أنا أستطيع فهمهم. لو أشخاص من الهند مثلا يكون فهمهم بالنسبة لي صعب بسبب أنهم لم يعملوا على تحسين اللهجة الخاصة بهم وطريقة النطق، فهذا بالنسبة لي يكون صعبا جدا. وأيضا عندما يتحدث الفرنسيين الإنجليزية يقولون مثلا بعض الحروف بطريقة مختلفة، أحيانا لا أفهم ما هي الكلمة التي يريدون أن يقولوها. فهذه هي المشاكل التي تحدث عندما يكون لك معلم ولكنه ليس من أهل اللغة. نعم، بالنسبة للهجات واللكنات باللغة الإنجليزية، وإذا تسمع كثيرا ستفهم. كل الناس يتكلمون اللغة الإنجليزية بطريقة مختلف، ولكن هذا لأن اللغة الإنجليزية هي لغة العالمية حاليا. نعم، ولكن بعض اللهجات تكون صعبة. يعني مثلا عندكم في بريطانيا بعض الأشخاص يقومون بقلب التي همزة، يعني يقولون مثلا بؤو. وو آه مثلا. نعم، شيء من هذا القبيل. نعم. لأول مرة كنت أتعلم الإنجليزية أصبحت أفهم اللهجة الأمريكية، ولكن سمعتها لأول مرة يتحدثون لم أفهم أي شيء. صعقت وقتها، شعرت أني لا أفهم أي شيء، يعني أني لم أتعلم الإنجليزية على الإطلاق. يعني أحسست أني لا أعرف أي شيء. هؤلاء أهل اللغة يتحدثون وأنا لم أفهم أي كلمة. شاهدت مقطع مصورا لمدة 20 دقيقة لم أفهم أي شيء. نعم، يعني صراحة هذه أشياء موجودة في كل اللغات. مثلا في اللغة العربية واحد ممكن يقول لك يا قلبي، الشخص الثاني يقول لك يا قلبي. نعم. نعم، صراحةً لا مشكلة بالاستماع سنحسن إن شاء الله. نعم أكيد. نعم، ولكن بالنسبة للمعلمين في الجامعة، هل هم مثلًا كانوا يعيشوا في تركيا أو في إيران، أو فقط إنهم أيضًا تعلموا في مصر؟ تعلموا في مصر ولكن قضوا بعض الأوقات في تركيا وإيران، كانوا لديهم منحة. فهمت. هؤلاء المعلمون قضوا بعض الوقت في إيران وقضوا بعض الوقت في تركيا، قاموا بقص هذه القصص علينا في بعض المحاضرات عندما نشعر بالملل. وفي الجامعة هل أنتم فقط تعلمون اللغة أو أيضًا مثلًا التاريخ والجغرافيا؟ نعم، تعلمنا التاريخ والجغرافيا ولكنها كانت سيئة جدا. أنا هنا أريد أن أتعلم اللغة وليس التاريخ ولا الجغرافيا. أنا لا غير مهتم، لا أريد أن أتعلم تاريخ إيران، لا أريد أن أتعلم تاريخ تركيا، ليس شيء يجذب انتباهي. نعم، تعلمه شيء جيد جدا وتستفيد منه في حياتك، ولكن في المطلق نحن نتعلم لكي ندخل سوق العمل. نحن لا نتعلم هنا كهواية، ولكن نتعلم لنقوم بالترجمة. ولكن إذا تعلمنا التاريخ والجغرافيا ما الفائدة؟ أريد أن أعمل. هناك بعض الفائدة. هناك بعض الفائدة، ولكن إذا كانت تلك الفائدة موجودة والعمل غير موجود فلا أرى لها فائدة. يعني فائدة شيء يختلف من شخص لآخر، وهذه ثقافة بالنسبة لك ثقافة عامة، ولكن لا فائدة منها. يعني إن كنت لن تجني مالا منها فلا فائدة منها بالنسبة لنا متعلم اللغات. وأعتقد أن هناك كثير من المصريين يشاركوني في هذا الرأي، أن تعلم التاريخ غير مجدي. بدل أن تعطيني الكثير من الساعات في تعلم التاريخ، أعطني تلك الساعات في تعلم الترجمة، في تعلم أي شيء له علاقة باللغة، لكي لا أنهي الدراسة ومن ثم
أبدأ المذاكرة من جديد. لما؟ لأنني لم أتعلم بشكل جيد، لأنني كنت أضيع وقتي في دراسة التاريخ والجغرافيا، ولا أعلم ماذا الذي كان يضيفونه إلينا في الدراسة. الدراسة في المدارس أو في الجامعات هي سيئة جدا من ناحية أنه ليس هناك تركيز على شيء. نعم، تعلم التاريخ شيء جيد جدا، والجغرافيا شيء جيد جدا، ولكن أنا لم أدخل الجامعة لأضيع وقتي في هذه الأشياء. أنا دخلت إليها لكي أعمل، وهذه الأشياء نعم يمكنك أن تعطيها لي، ولكن كمعلومات عامة أو لأتعلم أكثر عن ثقافة البلاد وتاريخهم. المعلمين يعلمونك باللغة التركية وفارسية أو باللغة العربية؟ بالعربية، الشرح وكل شيء بالعربية. ولكن هذا جيد جدا من ناحية يمكنك الفهم وكل شيء بنسبة 100%. ولكن إذا كان الحديث باللغة التركية أو الفارسية سيكون أفضل. يعني مثلا كان هناك جامعة إيرانية اسمها علامة طباطبائي. تلك الجامعة كان هناك دورة لتعليم الفارسية للطلاب المصريين، فاشتركنا فيها. مهم. وكان هناك المعلمون لا يتحدثون العربية، فكان الشرح بالفارسية فقط، ولكن كنت أستطيع أتحدث القليل من الإنجليزية، فاستطعت التواصل مع المعلمين. كان هذا غش إلى حد ما، ولكن كان مفيدا أن تكون مجبرا على التعامل باللغة، فهذا يحفزك على أن تتعلم أسرع. نعم، صحيح صحيح، أنا موافق. وأيضا لو لا توجد أي لغة ثانية مهم. مشترك بينكم وفقط اللغة الفارسية ستتعلم أسرع. نعم أكيد. حتى أنا الآن في تركيا، عندما وصلت في تركيا لا أعرف الأرقام، ولكن مهم. حاليا أعرف الأرقام. نعم نعم، يعني إن كنت مجبرا على استعمالها ستصبح سهلة بالنسبة لك. يعني يجب أن تضع نفسك في موقف خارج منطقة الراحة الخاصة بك. يجب أن تجعل نفسك تشعر بعدم الراحة، فإن شعرت بعدم الراحة يمكنك أن تتغير وتصبح أقوى. أما إذا بقيت في مكانك في راحة لن تفعل أي شيء، سوف تكون كسول جدا ولن تستطيع أن تحقق أي شيء. يعني يجب أن تخرج من دائرة الراحة. هذا شيء أقوله لكل الناس وأنا لا أفعله. نعم، نشكرك جدا يا أخي، لابد أن نتركك، ولكن قبل ذلك هل لديك أي نصيحة للمشاهدين كيف أن يحسنون لغتهم؟ يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: قليل متصل خير من كثير منقطع. هذا مم. يلخص كل شيء. اعمل بهذا الحديث والباقي اترك. دع كل النصائح، فقط مم. اعمل بهذه النصيحة. يعني كل يوم اعمل قليلا، كل يوم لا تتوقف. كل يوم ضع لك 10 دقائق، نصف ساعة أو ساعة، واستمر عليها وداوم، ستصل. إن لم يكن هناك استمرارية لن تتحسن. أعرف هذا جيدا جدا، لأني كنت أدرس التركية والفارسية بهذه الطريقة. يعني كنت أذاكر قليلا ومن ثم أتوقف، فكان التقدم سيء جدا. يعني إنك تنسى ومن ثم تبدأ من جديد، فليس هناك أي شيء أفضل من الاستمرارية. حسنا حسنا، الله يجزيك. آمين وإياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله.